هذه هي سلعة 2026، تكنولوجيا. انا عجبتني ال coiffeuse تاعت ال chambre هذه. خاوتي العزاز، شوف لي ذيك الفخامه، شوف شوف. والله غير نجيب لكم السلعة الماركه، السلعة الحطه، السلعة اللي تحمر لكم الوجه قدام اي واحد يشوف السلعة اللي تدوها علينا. شوف لي خويا العزيز، هذا السرير تاع ال chambre موديل امبر، حاجة ليكس، ظهريه capitonné، ساير داير capitonné و solide. خوتي العزاز، solide يعني حاجة تعيش لك à vie. شوف لي ذيك ال table de nuit اللي جات حاجة خفيفة. شوف لي الباني، شوف لي الاكسسوار تاعها، والله غير حاجة روعه. وهذه هي الخزانه، شوف وافتح يا سمسم، شوف وش يقابله. معمر les étagères، كاين الاستاع وين تعلق خويا العزيز انت والمدام. وشوف لي ال côté الثاني، منا جاك les tiroirs، حاجة تحفة، منا وين dressing علق حط حوايجك خويا العزيز. هي هذه ال chambre والفخامه هذه كامل حاضره في المملكة بسعر 39 مليون و500 الف. راح تدي حاجة تحمر لك وجهك قدام الناس الكل.